السلام عليكم l'équipe، مرحبا بكم جديد في القناة تاعنا. ما تنساش j'aime واشتراك في القناة كما العادة. خوتي، خلونا نشوفوا تسع لاعبين تنتهي عقودهم هذا الصيف مع الاتحاد العاصمة. نبداو اول لاعب خوتي هو اسامة شيتا، ينتهي العقد تاعو هذا الصيف، ونتمناو ان شاء الله التجديد لأسامة شيتا. نروحوا للاعب الثاني، عندنا ايضا ميصالا، وراهم يقولوا بلي راهم من المسرحين والله اعلم. هذه هي. عندنا اللاعب ايضا بن زازا، بن زازا خوتي لاعب ما شاء الله، ونتمناو ان شاء الله يزيد يجدد، هذا ما نطلبوه من الادارة. عندنا ايضا بكاكشي اللي راح يخلص العقد تاعو هذا الصيف، راهم يقولوا ايضا من المسرحين والله اعلم، ما عندناش خبر رسمي. عندنا اوصيف لاعب ما شاء الله، الصراحة خوتي وصيف كيما نتمنى له يبقى في الاتحاد العاصمة، نتمنى له الاحتراف parce que يستاهل الاحتراف، لاعب مهاري ما شاء الله. وبخصوص الامضاء مع المولودية، اشاعة خوتي لا اساس لها من الصحة، كثر الاشاعات هذه الايام على اتحاد العاصمة. même هو صرح وقال ما نلعبش مع نادي في الجزائر الا اتحاد العاصمة، واش يزيدك هكا؟ قال الا الاحتراف راح نخرج. عندنا ايضا محيوس راح يخلص له العقد نتاعو في هذا الصيف، قال لك رايح للسعودية والله اعلم. عندنا زواري، عفوا زواري ايضا من المسرحين والله اعلم. عندنا مزيان قازوزة خلاص العقد تاعو في هذا الصيف، بالتوفيق ليه. عندنا اخر واحد بالقاسمي، بالقاسمي ايضا راح يخلص العقد تاعو. اعطونا رايكم خوتي في التعليقات، شكون يستاهل يبقى وشكون يستاهل يروح. والسلام عليكم خوتي في فيديو جديد ان شاء الله.